السلام عليكم. ناس كتير من اللي بيربوا طيور في البيت بتلاقيهم دايما بيحطوا حاجات من البيت للطيور زي الثوم والبصل والحلبة والكركم والكمون العسل النعناع. طب هل الحاجات دي مفيدة بجد؟ هل الحاجات دي بتجيب نتيجة فعلا؟ لو حابب تعرف كمل معايا الفيديو ده للآخر. النهارده هناخد واحده بس منهم نتكلم عنها، واللي هي ممكن تكون حل المشكله. انا بسمعها كتير. ايه هي المشكله دي؟ دايما بسمع: يا دكتور هي ليه الفراخ عندي مش كبيره وحلوه كده زي فراخ المزرعه؟ هي ليه الفرخه مش مرسومه كده وكويسه؟ ليه دايما الفراخ عندي معضمه؟ ليه الطائر مش بيبقى واخد فورمه التسمين اللي بتفتح نفس المستهلك؟ ايه اسباب المشكله دي في الاول؟ اسباب المشكله دي في الاول ان الصغار المربيين او الناس اللي بتربي في البيت لما بتيجي تاكل علف المفروض ناكل علف بادي وبعدين نامي وبعدين ناهي، اللي هي جايه تسميتهم من بدايه ونمو ونهايه. كل واحد فيهم ليه تركيز بروتين مختلف. يطول الشرح فيهم لو حابين نبقى نعمل لهم حلقه منفصله. بس الفكره في ايه بقى؟ الفكره ان ناس كتير جدا تاكل البادي وبعدين تجيب النامي وتكمل عليه لحد اخر الدوره. المشكله هنا بتحصل ان الطائر في اخر فتره في حياته اللي هم اخر 10 ايام بيكون محتاج تركيز بروتين اقل ومحتاج تركيز نشويات او كربوهيدرات اعلى وتركيز طاقه اعلى، فالكلام ده مش موجود في العليقه النامي، وبالتالي نقص الطاقه والكربوهيدرات ده بيقلل تركيز الدهون في جسم الطائر، اللي هو يعني تلاقي الشوربه بتاعته مش سمينه كده، تلاقي الفرخ معضم. طب بقى ازاي نعالج المشكله دي بحاجه من البيت عندنا موجوده، اللي هو موضوع الحلقه اللي هنتكلم عنها النهارده؟ ممكن نحلها بكل بساطه باستخدام الحلبه. هو طبعا مش هتغني ولا اساسي، لكن هي حل كويس جدا للمشكله دي. طيب الحلبه بتحل المشكله دي ازاي بقى؟ اول حاجه الحلبه بتحتوي على مركبات كيميائيه اسمها الفايتو استروجينز، اللي هو زي الاستروجين في الانسان اللي هو هرمون الانوثه. الحلبه بقى بتحتوي على مركبات شبيهه بالهرمون ده، عشان كده حتى بينصحوا بيه دايما اللي بيرضعوا كده، عشان بتحفز ان اللبن ينزل. ايه بقى اهميه الهرمون ده في الجسم؟ بيعمل حاجه اسمها ليبيد ادهيجن، يعني تعمل التصاق للدهون في العضلات اللي تحت الجلد، ترسم شكل الفرخ اللي انت عاوزه ده. وكمان الحلبه بتعمل تنشيط للكبد وبتحفز العصاره الصفراويه، وبالتالي بتساعد في هضم الدهون والبروتين. بالاضافه انها غنيه جدا بمضادات الاكسده الانتي اوكسيدانتس، دي بتقلل الاجهاد التاكسدي اللي هو الاكسيديتيف ستريس اللي بيحصل في اخر الدوره. طيب احنا ممكن نضيف ايه بقى مع الحلبه دي عشان يساعد في حل المشكله من البيت؟ برضه ممكن نضيف مع العلف اي زيت نباتي كميه بسيطه مع العلف عشان يرفع مستوى الدهون في العلف. ويا ريت لو نضيف سكر مع الحلبه اللي هنحطها للفراخ، لان السكر اولا هيخلي طعم الميه احسن بالنسبه لهم فبالتالي هيشربوا، ثانيا لان السكر مصدر كويس جدا للطاقه ونوع من الكربوهيدرات السهل الامتصاص، واحنا اوريدي اصلا محتاجين طاقه. هنستخدم الحلبه ازاي بقى؟ بنجيب 50 جرام حلبه، يعني تقريبا 5 معالق كبيره، نحطهم على لتر ميه ونغليهم كويس ونسيبهم لحد ما يبردوا، ونحط عليهم كمان 9 لتر ميه. كده بقى الاجمالي عندنا 10 لتر ميه. بنحط على 10 لتر ميه دول 10 معالق سكر، كل لتر بياخد 10 جرام سكر. وما ننساش طبعا زي ما قلنا نضيف اي زيت نباتي. انا طبعا عارف ان الزيت غالي